عزيمة صغيرة مال كيك وعصير. طيب. طيب. العافية. Bye. كيكة وعصير، يلا حبابة. مالتي. اكلوا. كيكة باعوا. اكلوا، لا توقعون بالقاع. كيكة. عافية بالحبابات شاطرات البنات. شو ما ماكلة كيكتك فطومة؟ يلا اكليها حبيبي. انطشرة. ما يخالف. أنا انطشرة. ها حبيبي. هذا ما يخلينا نلعب. ليش ما تتخيل يلعب؟ ها؟ انا قلت لك بدون شعوذة؟ مو هاي حسون دا يلعب بيها. في تبكي؟ العبوا بهاي الكبيرة، هاي ما حد بيده يلعب بها. إذا سويت شعوذة هاي، إذا أنا أعتقد إني ماكو أكبرهن بعد. رباوي حباب وعاقل ويسمع الكلام وما يسوي شعوذة مثل بعض الناس المشعوذين. والبنيات قاعدات حبابات وياكلن اميات ويكملن ويلعبن باللعبات وما يخربون الكوشات. جت الوطنية حارة، حطفي التدفئة. لا عافية، باردة. أي باردة حارة، كلكم لابسين. البرودة، عافية البرودة. شو تريد؟ البرودة. البرودة وهسه انت لابس شتوي؟ اجو اجو اجو، مشعوذة مشعوذة مشعوذة. هلا بعد. هلا والله. ربا، وانت بيا صف السيف؟ عافية. ذكي؟ عافية. وشاطر بالمدرسة، تسمع كلام المعلمة؟ شو اسمها مدرستك؟ ها؟ شهداء الطاف. انت وين؟ وانت هم بالمدرسة؟ زين، انت عاقل بالمدرسة لو وكيا؟ اوه، ما اصدق. وشاطر لو وكيا؟ اقول له شاطر لو كسول؟ يضحك يعني يتكذب. ها، دا تكذب، شوف رضا. هو حمودي يقول لي يضحك يعني يتكذب. ها، يعني ستة دا تكذب. ها. يعني انت كسولي. لا لا كسر. لا لا كسولي. لا. لا عاد. سبع. سبع. كلهم يجيبوني بالدبل بالقاع وانا ادبه بالدبل. عافية، هاي مو سبع، هاي نظيف. اما حنان حنسوي هاي. شنو؟ هاي. ها، تخليها ترجع لك؟ شو اسمه هذا الصغير؟ هذا ابن منو؟ ابن حنان. من يا حنان؟ ابن علي. ومن علي من يا وابن حنان؟ حنان. من يا حنان؟ انت بتعرف. ما تعرفيني؟ كل صدق شيء ما تعرفيني. حرف. بس عرفتيني لو لا؟ اما حنان حرف صعبة ما تعرفها. شلون؟ حرف صعبة ما تعرفها، انا اعرفها. انت سبع. وانا اقدر اكتب من 100 الى 999. 199. عافية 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 برباوي. انا ذكي. انت ذكي، اريد حسوني. ايه، شنو هو الحرف الصعب؟ 9 زائد 9 يساوي 18. عافية والله صدق. 6 زائد 6، 4 زائد 4. ايش قد؟ 8. عافية. 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8. عافية. 3، 3، 8. ايش قد؟ 4، 9، 9. لا. 9. لا، احسبهن، يلا شوف. 1، 6، 6. آه. 6، 6، 3 زائد 3 6. 6. 5 زائد 5 10. عافية. 5 زائد 100 زائد 100. ايش قد؟ 200. عافية، صحيح. لا والله 200. والله. والله. لا، نسيت اني. ايه، عمو نايم. لا لا، انت سمينة ماما، هاي تنكسر والله. انتي لعبي بس مو تقعدين فوق السيارة لان السيارة تتفلش. الله تقول. هاي عندك كوش، عندك دبدوبة انت. الله تقول اسوي جي، مو كذب، تاكل واي واي. صدق؟ ولا. ها؟ والله. يعني انت مسوي رجيم؟ زين، ايش تاكلين؟ تاكل دجاج، يعني انت مو اكل كيكه وشربت. اي صدق، كيكه وشربت مو مال رجيم. مو والله. زين، ايش تاكلين بالرجيم؟ دجاج، دجاج. وبعد؟ لحمه. وبعد؟ خضروات. وبعد؟ ايش خوش رجيم هذا، ضعفنا.